السلام عليكم عزيزي المشاهد، مرحبا بك في مدينة جديده. عندي لك هاد ال R+2، طبقه ثانيه، بال garçonnière في السطح، تلت البيوت، صالون، كوزينه، salle de bain، نص السطح بني. على بركة الله، هذا هو المدخل ديالها. هاد الشقة هذه في R+2، الطبقة الثانيه، كتشوف اتجاه اسفي. ثلاثة les chambres، صالون، salle de bain. كما كتشوف معايا كنلقاو مقعد وسط المنزل، ما شاء الله، صاله زوينة ومشمشه. على اليسار كنلقاو ال chambre الاولى، هي هذه امامك عزيزي المشاهد. تواصلوا معنا على الرقم 06 53 07 04 90. ال chambre الاولى بالبلاكار، هذه كتشوف la cour الجهة اليسرى. دابا غنمشيو للجهة اليمنى، كنلقاو la salle de bain كبيرة مصلوحه، titre بوحدها في R+2. المقعد كما كتشوف فيه، الدار كاملة مصلوحه، السفلي، ال deuxième، ال premier étage. عندنا ال chambre الثانية هي هذه. صالون، تبارك الرحمن. ثمن عزيزي المشاهد جد مناسب وقابل للتفاوض. ال chambre الثالثة هي هذه. الكوزينة عزيزي المشاهد كاينه في ال garçonnière في السطح، كما غنصور لك في هذا الفيديو هذا. دائما les placards، les deux chambres فيهم بلاكار. اتجاه اسفي، كتواجد بمدينة الجديدة في واحد الحي مميز وممتاز. للمزيد من المعلومات تواصلوا معنا عبر الواتساب او عبر مكالمة هاتفيه على الارقام 0653 07 04 90، 06 73 42 61 91. الفرصاده ديالها هذه كاملة مشمشه. هذا البيت هذا اتجاه اسفي، وعندنا les chambres كيشوفوا في la cour، يعني الشمس ديال الصباح حتى العشية في هاد الطبقة هذه الثانية في R+2. بالمناسبه، هاد R+2 كاملة باغا تباع. الثمن غتلقاوه كامل في ال description. فيها طابق سفلي، طابق اول وطابق ثاني بال garçonnière ديالو، اللي هو اللي كنصوروا لكم دابا، وغنقولوا الثمن ديالو بوحدو. وايضا غيكون عندكم الثمن ديال الطابق الاول في هاد R+2 بالنصف السطح ديالو. على بركة الله، دابا غنشوفوا ال garçonnière اللي كاينه في السطح. على بركة الله، نطلعوا للسطح نشوفوا ال garçonnière اللي فيها الكوزينه، حتى هي مصلوحه ما شاء الله. هنا عزيزي المشاهد عندك الدروج، هذه النص ديال السطح ديال الطابق الاول، هذه هي الباب ديالو ما بنيش، وهذه هي ال garçonnière اللي بنيه في السطح. كنلقاو عزيزي المشاهد في هذه ال garçonnière اللي مصلوحه ما شاء الله، غرفة كبيره، صالون. هذه ممكن تكون غرفة دار ليها الباب بالبلاكار. دائما كاين البلاكار عندنا في les chambres. دار très bonne finition في هاد المنزل كامل، من السفلي حتى ال deuxième étage. وعندنا كوزينه كبيرة ما شاء الله. هاد ال deuxième عزيزي المشاهد باغا تباع، soit بالفراش ديالها soit بلا فراش، وغنقول لك الاثمنه بالفراش وبلا فراش. كوزينه كبيرة ما شاء الله تبارك الرحمن، مجهزة بالكامل. مرحبا بك في مدينة جديده، هاد المدينة الجميلة الساحليه، والموقع ديال هاد ال R+2 جد استراتيجي. كنخرجوا من الكوزينه. الكوزينة هي هذه، عندنا مقيعد ديالها en face. هاد ال garçonnière راه متيسعه كبيره، وعندنا salle de bain كبيرة ما شاء الله، شمشه. هاد الهمزة هذه اللي كنصور لكم اليوم كتواجد بمدينة الجديدة المثل. عندك نص السطح مبنيش. بالنسبة للطابق الثاني، نصف السطح ديالو هو هذا. غرفه، cuisine، عندنا مقعد هنا، وعندنا salle de bain كبيرة كما شفتي معايا. عادة كتخرج للسطح ديالك privé فين كتنشر، مكان نشر الحوايج اللي الحد ديالو خاصو واحد الحيط من هنا كما غتشوف دابا معايا. هذا هو السطح ديال هاد ال garçonnière، الحد ديالو من هنا خاص حيط هنايا. مرحبا بكم في مدينة جديده. دابا غنقول لكم الاثمنه على بركة الله ديال هاد الطابق. السفلي، الطابق الثاني اللي صورنا لكم دابا بال garçonnière ديالو، والطابق السفلي ايضا يكون الثمن. والطابق الثمن ديال هاد R plus 2، ديال هاد الطبقة الثانية في R plus 2 بال garçonnière ديالها بلا فراش هو 100 مليون، قابله للتفاوض. بالفراش ديالها اللي بغاها فرشه كما دابا شفتوا في هذا الفيديو 110 المليون، قابله للتفاوض. الثمن عزيزي المشاهد ديال السفليه 93 مترو ب la cour ديالها هو 65 مليون. ثمن الطابق الاول بالنص السطح مبنيش هو 75 مليون، وهذه الاثمنه قابله للتفاوض. ثمن ال R plus 2 كاملة اللي قابل للتفاوض هو 230 مليون، قابله للنقاش. الى اللقاء والسلام عليكم.